هذا زايكو قباط الرواح شخصيا، خونا وحش كعيطوا عليه غير الدحش. تقول لي السلام يطيحك بال KO. لعب 35 ماتش ما خسر حتى ماتش، هو البطل اللي كلمة من بعد ما غبر بويكا بسبب الاصابة. خونا عافط على الخرشف، هو اللي ولا معول لي غاغا من بعد بويكا. هنا غاغا بان لي هاد خونا حالته مبعثره، داير فحال عبد الرحمن المجدوب، طاح ليه الدولار بغى يقيس ليه العبار، قال لي خودها، لكن خونا نفسه هنا قال لي fuck you انت وفلوسك. هنا غاغا عرفوا من صوتو انه بويكا، تبعوا للزنزانه، قال لي انا بسبابك درت فلوس صحيح، غندير لك زنزانة مليحة وخدمه تليق بمقامك. هنا بويكا قال لي الا بغيتي دير معايا المزيان رجعني للحلابه. قال لي غاغا شوف حالتك تشفي العدو، ما بقاش عندك صحة، ولا شم ريحتك زايكو غيديرك في دغمه. من بعد كنشوفوا بويكا مشى باش يطالب بالتخفيف، لكن خونا قال لي وعند بوك الوجه واقف قدامي، انت راه عندك ال plan، ولا بغيتي غير توقف قدام المحكمة خاصك تضرب 15 عام ديال الكرفي اخرى. وهو راجع شاف زايكو مخاري مع واحد خونا، رجع للزنزانه ديالو وبدا يدرب في رجلو اللي ضاراه، والحياة واقفة عنده. خونا بقى ليه غير شوي ويدخل في اكتئاب. هاد النهار تعلنات مسابقة عالمية اللي غيكونوا فيها 8 ديال الابطال، واللي غيربح غيفوز بالحرية ديالو. هنا كنشوفوا زايكو صفاها لكاع المقاتلين في هذا الحبس وتاهل. هنا بويكا حسن سالف عبله ورجع للحلابه، كب سطل ديال الماء على زايكو، لا خونا باغي يموت، وقال لي انا هو البطل ديال هذا الحبس. هنا شدوا المرود ديال الحبس مع حكموه، قال لهم كاع طلقوا الزمر خليوه يلعب نشوفوا واش غيدير. هنا بويكا قصد زايكو باش يوري القبلة، وفعلا عطاه الخد ديال العصا، صلى عليه صلاة الجنازة وربح بطاقة اللي غتاهلوا للمسابقه العالمية. النهار الثاني داو بويكا الحبس اللي غتكون فيه المسابقة، وتما تلاقى بالمساجين اللي غيكونوا تاهما مشاركين، وكل واحد غيعرف راسو، كل واحد عنده motif كفس من ال motif ديال اللي حداه. هذا كايلا من كوريا، واخا تشوفوا هاد الفورمة ديال الجوع لا شد فك يهرس حبك من الكوع. اللي بعدو سميتو اندرو من كرواتيا، من وجهو يبان لك العربون، خونا كيعرف غير الماكلة والمطايفات، هو هنا حيت قاتل جوج. وهذا اللي moustache ويعكل الشفار بيتر من اليونان. اللي بعدو بويكا البطل ديالنا مطيح بطانه. اللي بعدو رودريغو من البرازيل، كيبان ظريف كالخريف ولكن لا شدك يوريك الشمس من كتغرب. اللي بعدو هاد العزوه لسانو طويل ودراعو تا هو طويل، واي واحد شافو كيبغي يطلع عليه. من امريكا، وهاد خونا اللي مداير فيها مول العرس واخد راحتو فحال في دارهم سميتو راول، كان ضابط داكشي علاش داصر، عنده تهريب وقتل ومحكوم بالسجن المؤبد. من بعد الضابط عطاهم التعليمات وقال لهم غنقول لكم جوج كلمات، عندكم ساعة ديال التدريب والوقت اللي بقى كله اعمال شاقه. من بعد غيجيو 7 رجال، لا ماشي ديال مراكش، موالين الشكاره، كل واحد مكلف بساجين وحاط عليه فلوس صحيحه. وهذا اللي جامعهم هو رايس، اللي اللاعب ديالو هو داك المبعصص ديال راول. المهم الحراس خداو المساجين الاعمال الشاقة اللي كتقلل من المجهود العضلي ديالهم، ما كاين غير تهراس صخر. هنا شافوا راول واخد راحته ممرح فحال مريح في جزر الباهاماس، لكن ما قدروا يقولوا والو حيت خونا عندهم مو في الكوزينة. من بعد خداو ساعة ديال التدريب، وجورج عطى راول هاد الصندوق اللي فيها المنشطات، وكنشوفوه عنده تدريب خاص كيهلك ليه في البشري باش يتدرب. المهم اليوم نهار الابطال، الجولة الاولى، وبويكا خال رجلو، خاف لما ديرش معاه المزيان وتبينو عيان. بدا الماتش الاول بين البرازيلي واليوناني، وخونا البرازيلي دخلوا طول وعرض، خونا داير بحال شي عنكبوت بريسلي في ياماتو، خونا بان قدامه بحال شي بوت ومقود. مهم باين شكون اللي ربح الماتش. الماتش الثاني بين العزوه الامريكاني، وديما لا شفتي شي عزوه مقدر نصيحة بعاد منه. العزوه مهيمن طول الماتش، ضرب لي خونا تدم مقدر ال moustache، وهنا سالا معاه 16 وقال لي سلم لي على مودريتش ورئيس كرواتيا. الماتش الثالث ديال البطل ديالنا صدام ملك الاعدام، وغاغا كان خايف على بويكا من رجلو، لكن بويكا ما حانش في خونا، عفط عليه مزيان، ما كاين غير هاك بوكش اللي تربح، هرس ليه الهيكل وربح الماتش. الماتش الاخر ديال راول ضد الكوري، فيل ضد نملة، ما كايناش المساواة، خونا شاف معاه المعاناة، شطحو مزيان وربح الماتش. هنا الضابط اللي ما ضابط حتى حاجة قصد الربعه اللي خسروا وقال لهم good luck. هنا خداوهم الحراس على اساس يرجعوهم للحبس ديالهم، لكن هبطوهم في واحد القنت وتيراو فيهم في خطره. هنا غنعرفوا اللي غيخسر جزاء الموت، ما كايناش الرحمة، خوتنا عندهم قلب روسي متلج. هنا كيف العادة داو المساجين الاعمال الشاقة وربطوا رجل العزوه برجل بويكا. هنا العزوه قال لبويكا شفتك لاعب ولا عاقه في رجلك، لعبت معاك غتلعقها حتى في الرجل الثانية. بويكا نيشان صيفط ليه direct ويتشابك كروشيات، فكوهم الحراس وداو كل واحد فيهم للحبس الانفرادي. هنا بويكا قال العزوه المصنن تاع بوك ريحتك تقلب بحال القط ورابطينك معايا. هنا العزوه قال ليه ضحكنا معاك بغيتي تسلخنا، لكن في الاخر طلبوا السماحة من بعضياتهم ولاو عشران. هنا كنشوفوا بويكا تشكى لكاكا وقال لي داك الضابط ديال العبار عاطينا الاعمال الشاقة وتا العزوه تشكى رئيسه. هنا كاكا مشى حاقد. قصد الضابط وقال ليه علاش كتعطي للمساجين الاعمال الشاقة، راه غنجي نطح امك يا داك القرع. هنا قال لي راه رايز هو اللي مكلفني. هنا قصدو الشيباني اللي مكلف براول وقال لهم كنعطي الاعمال الشاقة للعابه ديالكم باش يخسروا ويربح راول شنطن. هنا تفاوض معاهم باش يقمروا على راول وقال لهم كنضمن لكم راول غيربح بويكا في احلامك يا دادي. النهار الثاني بويكا اتفق مع العزوه باش يعتبروا الاعمال الشاقة تدريب، وهنا يضربوا عصفورين بحجر واحد، وفعلا داكشي اللي داروا. من بعد العزوه قال لبويكا انا قررت نلعب في هذه المسابقة بسبب ولادي، مده كبيرة باش ما شفتهمش. هنا سولو العزوه وقال لي انت علاش شاركتي؟ هو يقول ليه باش نثبت للعالم انني اقوى مقاتل في العالم، وحنا راه لاعبين على حياتنا. من بعد العزوه عطى لبويكا نبته الحياة وقال لي هكا ديرها رجليك دقه بطلة وتفكرني. ومن بعد كاكا جا فلوس كحلة باش يقمر، لكن على من الله اعلم. واليوم نهار ضرب طيح جوج اللي غيتاهلوا، العزوه غيلعب مع راول وبويكا غيلعب مع البرازيل. وفعلا بدا الماتش ما بين صعصع ديالنا والبرازيلي، وكانوا معادلين، داروا ماتش يا سلام، هذا كينقز من هنا والاخر كينقز من هنا، لكن بويكا كان عنده راي اخر، زكاة وورك عليه حتى استسلم وربح بويكا، وفي الاخر حياة وقال لي عاش يا وحش. من بعد خرجوا البرازيلي وفناو بطلقه وحده. من بعد كنشوفوا جورج قال للضابط بان لي غنوحلوا مع بويكا، طلع ما سالش والعزوه ولا ربح راول غيتضرب لنا كلشي في الزيرو. هنا القرع قال لي العزوه غنخلي ضاربوه باش يلوى، وفعلا الحراس شدوه داروا لي السلخه اللي كيعطيو المرود الاساتذة. بويكا شاف عشيرو كله مبوط، قال لي شكون دار فيك هاد الحالة؟ قال لي سير تدرب وما ديرش في بالك. وفعلا بويكا كان كيسلخ في الصاك ويجي عنده راول استفزو مزيان وقال لي انت وعشيرك ما فيدكمش، واللي غنشدو فيكم غنخلي فيه لامارة ابطل الحمامات. هنا بويكا قال لي بهاد المقادير ما تقدرش تصاوب حتى كيكة، وانا ملي غنشدك غنشربك الكيكه. لا بويكا لا الصاك ما دار والو مسكين. وهنا راول كان كيتدرب، ولكن العزوه مسكين كانت مخليه عشو، بويكا بقى فيه لكن ما لقى ليه جات. هنا بويكا قال العزوه بهاد الحالة ما غتقدش على داك الكلب بالكلب ديال راول، قال لي خاصك تهرب، لكن العزوه نفسه مقوده، قال لي كاينه روح وحده وغنموت في الحلابه، لكن بويكا قال ليه هرب حسن لك. هنا سمعوا الشيباني قال لخونا اللي خسر كيقتلوه. هنا بويكا قال لي ما كاينش حل اخر، غنهرس السلسلة وغتهرب للغابه، وفعلا بدا يهرس فيها، لكن الحرس ضربوا عليهم وهي تنوض. بويكا المرده اللي جا عنده كيصيفطو ب direct وكيقول لي سير جيب ولي امرك. هنا حل رجل العزوه باش هرب، لكن غفلوا هاد المرده وجابو KO. هنا فاق بويكا ولقى راسو مسلسل، كون ما كانوش الضباط يسحب راسو في بويا عمر. هنا سولوا على العزوه ويقول لهم عليا باليمين وما يبان كاكا لا دويت. شوية بان كاكا وقال لي ما بقى عندي ما ندير بك، نشعلك بالتك الطيب، فلوسي غنحطهم كاملين على راول حيت انت ضعيف وغتخسر، وانا ما باغيش نخسر فلوسي. جا نهار الاخر، نهار الابطال، نهار الوحوش، واحد غيربح وواحد غيتذبح، واغلب الناس كانوا حاطين ميمي على راول. بدات الجولة الاولى وكيبان راول فرفاره، بقى يعطي لبويكا هادي تنفع هادي تضر، حتى بدا يفقدها بويكا ويرجع من الموت، صيفط direct في ciseaux، ولكن راول شدو من رجل اللي ضاراه وورك عليه مزيان حتى فرحوا. لكن كاكا قال لهم ماشي هذا هو الاخر ديال بويكا، بويكا قدر يتفك منه، لكن راول ميكروب ركز لي على الرجل اللي ضاراه، هلكو منه وبقى يعطيه حتى شبع من عصاتو. هنا جاب الاخر ديالو ما بقاش قادر يحرك رجلو، خونا طيبها لي. هنا بويكا خدم ضميرو وتفكر انه ولا خسر غيخسر حياته كاملة وغيتشرد في هذا الحبس. هنا خدا جفاف وربطو على رجلو، خونا الحرب والقتال ما كيتفاكش، ممنوع الاستسلام. وراول في زاوية اخرى فرحان وكيقول العيد غدا، شاف بويكا واقف عليه فحال الجيل العاشق، صفق عليه بسخريه، ما قرب حداه عطاه ب direct وبقى عليه هاك بوك شري تربح، طيبو بالعصا وهرس لي رجلو بالرجل اللي مهرسه ليه. هذه هي سخرية القدر. خونا بقى يهرنط حتى عيا. وهنا بويكا جبت لهم انه اقوى مقاتل بالعالم، حنا اللي حاكمين العالم. هنا خوتنا حقدوا وكاكا شنق على الشيباني وقال لي بسبابك خسرت فلوسي، اليوم نخرجها من اللحم. هنا القرع قصد بويكا وقال لي واخا ربحتي ما غتخرجش من الحبس حيت بسبابك هرب العزوه، لكن بويكا ما على بالوش، قال لي المهم حقق داكشي اللي كنحلم به، ويقول لي وجد راسك الطوموبيل كتسنى. هنا الحراس نزلوا بويكا في نفس البلاصة اللي كيقتلوا فيها المساجين. يلا بويكا بغى ينطق الشهادة ويبان العزوه وهي ترون قرطاس صفال كاع المرود تا من القرع ما عطلوش. من بعد لقاو كاكا العقل المدبر، لقاو كيخشي في وجهو ناس الدنيا باللي فيها. هنا قال كاكا انا لعبت عليك، كنت عارفك غتربح، واخا تكون عمى عرز الزحاف بلا رجلين غتربح، حيت انت شريع واقوى بطل في العالم، وليتي حر ومن الفوق مليونير. هنا قال لي اش بغيتي خور، قال لي قلت لامك دير الصمته، لا دازت من راسي. ويقول لي بويكا حطني هنا، وداك الشيء اللي كان ودع شيرو بقى كيجري بحال شي مسطي وما قاداه فرحه. وهنا سال الفيلم ديالنا، وهنا فيلمنا مشى من واد لواد، وانا بقيت مع المتابعين الجواد. اخواني اللي عجبكم ال concept بالطريقة ديالي. تبخلوش عليا ب j'aime وديروا اشتراك باش يوصلكم كل جديد. تهلاو الخوت.